السلام عليكم خوتي خواتاتي العزاز، تبارك الله عليكم. تحيه كبيره لكم اخوتي، وتحيه خوتي اللي خارج ارض الوطن وداخل ارض الوطن. اسمحوا لي اخوتي على صوتي شويه عيان شويه، وانتم عارفين مع هذا الهواء، مع والله العظيم اخوتي مريض شويه. الصوت ديالي على ديك الشيء باش الصوت شويه مبيبح. المهم اخوتي، نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وفي صحه جيده يا رب. وشكرا لكم على الدعم والتشجيعات والكومنتات ديالكم مزيونين بحالكم. والله يحفظكم يا رب، وربي يحفظكم ويسعدكم، ونتمنى التوفيق والنجاح للجميع يا رب. كما كتشوفوا اخوتي، غنشارك معكم هذا الفيديو هذا بالضبط من اقليم مدينه تطوان. كما كتشوفوا اخوتي، طلعت من البلاد وبغيت نشارك معكم هذه الاجواء المزيونه هنايا، ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش علينا باللايكات ديالكم اخوتي العزاز، فضلا وليس امرا منكم. وكنتمنى التوفيق والنجاح للجميع يا رب. خليكم مع الفيديو اخوتي، نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم. كما كتشوفوا اخوتي، هنايا كاينه الجلبانه. مع هاد الايامات هادي يعني تاخرت الشتا شويه، طاحت معطله. كما كتشوفوا بقات الفلاحه محصوره تحت الارض، يعني مزيره تحت الارض. الحمد لله، ملي رحمنا دابا سيدي ربي، اللهم لك الحمد يا رب، بدات كتبان شويه. وطاحت الشتا تبارك الله عنا هاد الايامات هادي في هنا في مدينه تطوان والمدياق والفنيدق، حتى هما طاحوا فيهم الشتا. والحمد لله على كل حال، نتمنى من الله عز وجل يرحمنا بالرحمه ديالو. وهادشي اللي كاين اخوتي، نتمنى ان شاء الله هاد الفيديو هذا يعجبكم.